صحة صحة ان شاء الله. ولا يهمكم يا جماعة، الأكل بكفي وبزيد كله 100 صحة إن شاء الله. نعيمة سكبي لي صحن فوق. على عيني. نعيمة وأنا كمان. على عيني. ولك شبنا نعستونا. لك شبكوا لسه النهار بأوله، حاجة تتاوبوا. الحق على مجدة، هل كتنا وهي نازلة متوبة من أول ما أجي؟ أنا؟ شو صاير انت قايلين السهرة امبارح ابو رامي؟ بالعكس عديل، انا امبارح 11 الا ربع كنت نايم تمام. ليلة الخميس ونايم 11 الا ربع؟ ابو رامي عمي نحن ناس تعيبه، مو بنقعد ورا الطاولات وعلى كراسي دواره وبنلم المصاري بالتليفونات. انا ماكسيموم بنام بالعشرة ونص 11 الا ربع، مزبوط مجدة؟ طبعا حبيبي مزبوط. ما أنت بتنام وبتغفل وبتخلي الشقة على مين بقى؟ كيف يعني؟ اسأل حالك، ولا شو بده يعرفك؟ ما أنت بتغرق بسابع نومي، ما بتقعد تسأل عن حدا. كيف يعني؟ يعني كنت عم تشخر. انا عم اشخر امبارح؟ لا مو مزبوط، بجوز اولت امبارح. لا، امبارح واول امبارح واللي قبله وكل يوم، حتى وقت تنام الظهر بتشخر. لا يا ستي انا ما بشخر كل يوم، ما بشخر. برهوم احكي لهم. شو بدي احكي لهم؟ لك احكي لهم. بسيطة عديل بسيطة. أنا ياما فايق من نومي شايف حالي واصل للسقف. وليش بقى؟ والله اسأل شادية. لك ولا شيء، بيكون عم بيشخر. ايه بتقوم بتلبطني لبطة بتجيبني بالسقف. بالسقف منيح، انت بتفيق بتلاقي حالك بالسقف، اما نجيب الزلزال ما بيفيقه. شو رايكم يا جماعه؟ امبارح دفشته حتى فيقه، وقع على الارض وما فاق وضل عمال يشتغل. فشتيني على الارض امبارح؟ والله مو قصدي، كان فكري فيقه. بس ما فقت. لا ما فقت، ضليت عم تشخر. من حسن حظك اني ما فقت، لاني لو فقت ما كنت بتعرف شو ممكن اعمل. روق روق ابو رامي روق، عم نمزح وقت اللي بدنا اياه جد. روق. القصة فعلا بتضحك. ليش عم يطلع خلقك يا ابو رامي؟ هي برهوم عم يقول لك فاق لقى حاله طاير بالسقف. هداك برهوم. عفوا عديل. بعدين أكثر الرجال بيشخروا، إيه ما فيها شيء. على كل الأحوال هلا اخترعوا دور الشخير للي على باله يعني. والله لا حبيبتي، أنا بلا شغير أبوكي ما بعرف نام، بتونس فيه. شو نبيلة؟ وصل البلة دقني؟ وخاصة لما بيسند دقنه بإيده. ليش بابا بيشخر على القاعد؟ على القاعد، على الواقف، على الماشي، ما بتفرق معه. الله عليك يا ولد عمي. نبيلة استرينا، هاي الشغلات خاصة. شبنا بابا؟ إيه ما في حدا غريب، كلياتنا عيلة وحدة. شلون كان لو بتسمع شخير مالي تقول صفير سيارة إسعاف أو أحيانا سيارة نجدة، يعني حسب الوضعية. أنا؟ فاتن أنا مالك بيك الجرابار؟ بشخر؟ لا وصفر كمان؟ والله مالي خبر انه الشخير كمان له علاقه بالفوارق الطبقيه والاجتماعيه. يا سيدي بتشخر يلا بلا ما نكفي. لا يا فاتن، انت غلطتي وغلطه كبيره كثير كثير كثير. انا بشخر انا؟ لا المسائل ما عادت محتمله، ما عادت محتمله ولا بشكل من الاشكال، مساله صارت مسخره. منيح لي مالنا متجوزين. اي والله معك حق. تعرف احسن شيء الواحد يضل فري وعايش على كيفه مثل ما بده. ولا في مين يقول لك ليش عم تشخر وليش ما عم تشخر. صحيح مازن، انت بتشخر شيء؟ شو؟ طبعا لا، انت بتشخر؟ وانا طبعا لا. روق ابو مازن روق. شبنا على كل حال هي كلها افعال غير اراديه بتصير لما بيكون الانسان نايم، الواحد ما بيكون مسؤول عنها. بحياتك شفت واحد فايق وبشخر؟ اخي لا تفلسف لي اياها، انا ما بشخر يعني ما بشخر. فاتن مو قصدك تشخير بحد ذاته، قصدها لما بتشخر مرة بهالعمر بتكون عم تصفر تصفير، هذا أحسن من شخير. عبدو شفتي شو فواد انه الواحد ما يتجوز؟ الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه. تفضل حبيبي. شيلي شان ما بحب تسقي بنوب. علي. اصلا انت اللي فنيتي هالفنه. كلمة الحق بتزعي. لا ما بتزعل الحق معك، والدليل على ذلك انه اختك ممكن تتطلق من ورا كلمه الحق تبعك. ابو رامي ابو مازن كلوا حبيباتي كلوا. هلا هذا الاكل اذا برد مو طيب، بعدين يعني ليش زعلانين انتم؟ بعمركم شيء طبيعي انه الواحد يكون عم يشخر. اخي انا رايح على البيت، اللي بيحب يجي معي يجي، واللي بيحب يبقى هون يبقى، بيكون احسن. هي علينا على هالقصة. ابو مازن روق. شو انا قلت لك بالعمر شغله طبيعيه. مزبوط، لأنه بابا كل يوم بيشخر كمان. شلون؟
انا مشغلك بابا؟ بابا، وكل يوم شخيرك بيوصل لعندي على الغرفة. هلا كملت معنا.